عسلامة، مرحبا. اليوم اخترت باش نعمل معاكم ملاوي تونسية سخونة بنينة تهبل. جربتها برشا مرات الحقيقة. donc خذيت أقل من الكيلو بشوية، خذيت عليهم شوية ملح كيف ما تراو وشوية كركم، حطيت شوية خميرة في ماء دافي عادي، وخلطت توا بالماء، قاعدة نعجن فيها بشوية بشوية حتى تتماسك كلها من بعضها. وتوا تراو كيفاش ال pâte باش نعجنها حتى لين توصل l'étape اللي حاجتي بها انا. تنوريكم كيفاش تولي طرية على الاخر، طرية طرية برشا وما تتماسكش في اليدين. donc نخليوها ترتاح شوية. donc نحضر انا، خليت الغاز نتاعي يسخن ونحضر الزيت والزبده باش نعملها بشوية زبده. الحقيقة راهي روعه، ريحتها بنينه بنينه بنينه، ما نحكي لكمش، ما نحبش نزيد نشاهيكم اكثر. donc باش نحضر ال pâte توا، باش ناخذ ال pâte اللي حضرت ارتاحت شوية، باش ناخذها نحطها، ما نكعبرهاش برشا، انا juste نحطها هكاك كيف ما هي، نحضرها باش نطيبها، خاطر مازالت عندها برشا حاجات باش نعملهم وانتم باش تشوفوها سهيله، طريقه سهلة على الاخر. تبعوني وما تنساوش باش تعملوا j'aime. donc حضرت ال pâte نتاعي هكا، عجنتها. انا نحبها مورقه وجويده وماهيش معجنه، الحقيقة نحبها تكون لي جويده، اهم حاجة في المليوي عندي تكون جويده. تنوريكم كيفاش باش تجيني، شفت جويده على الاخر، déjà تحسها تتقرمش tellement، معناها بالحق بنينه بنينه ما شاء الله، والله جربوها ما تندموش. هكا مورقه و même temps جويده برشا، معناها كأني ملصوقه بالعمل باش تولي tellement نحبها هكاكا. هي سخونة déjà ما نجمتش حتى نوريها لكم، مش مشكلة تبرد شوية ونوريكم كيفاش جيت كل ورقة وحدها. باش نكمل توا العجينة اللي عندي، معناها اللي تقعدت لي باش نكملها الكل، باش نحضرها ونحط معناها بالكعبة نطيبها ونعاود نرجع لكم. Vite fait ان شاء الله ما نطولش، ما نكون ما طولتش عليكم، وباش نوريكم النهاية كيفاش محلاها. Donc تنجموا تاكلوها مع شوية كفتاجي، مع شوية سلطة مشوية، الحقيقة روعه راهو. ما خيرش من مليوي في الدار نطيفه تبدا وخادمينها بالطريقة نتوما. Plus اللي ما يعرفش يتعلم، هيك فرصة باش تتعلم شوية مليوي وطيبها في الدار، ماهيش غالية و même temps تسخن توا بيها كيما نقولوا فيها حتى الدار، الدنيا باردة، donc تاكلوا حاجة سخونة وبنينة في الدار ونضيفة، pourquoi pas. هاكا اللي ما تعرفش تتعلم بشوية بشوية وتولي تعرف خير من العباد الكل. Donc تقعد حتى لحد ناقصة. Donc هذه الملاوي كيفاش حضرت. أنا الحقيقة عجبتني وبنينة على الآخر على الآخر، مش أول مرة نجربها. بالحق طيارة، معناها خفيفة وبنينة على الآخر على الآخر على الآخر وجويدة وتتقرمش زايدة، معناها فيها تشق تشق متاع التقرميشة. كانت تحب استنى لحظة نوريكم كيفاش، ورقة ورقة فوق ورقة وجويدة، معناها ورقة فوق ورقة وبنينة، حتى couleur تاعها ياسر طيارة. صحة وبشفالي.